تعالى يلا طول. مش مدرس تحرير بقى ولا رئيس؟ عارفه كده؟ لا رئيس معلش مش ايوه ايوه هدي هنا هدي عمو ينزل نعم حس اوديك عند ياسمين عشان استريح منها. لا ليلي لجنة كام يا ابراهيم؟ 52. لا لا ما تقلقش ياخد يا حاجة. يعني يا حاجة لو تم تجيبها بس.